وب les cargos. مع الكلاب. مع الكلاب حاشاك، على قلة ما يدار. انا اختي سميرة كون بغيت ندير داكشي راه كنت في الامارات، وانت راكي كتعرفي يا اختي شنو كيوقع في الامارات. علاش غادي نجي انا حتى لمدينتي اللي ما فيها والو، واحد المدينة صغيرة اللي فيها يقال ويشاع انه في القضاء كلاب، شذوذ وما الى ذلك، مقابل مبالغ مادية تتراوح ما بين 2000 درهم. الروينه نايضه، دنيا شنو واقع؟ السلام عليكم. شايفه بعدا شنو واقع؟ شوف اختي سميره، السلام عليكم مشاهدينا الكرام. اول مرة بوجه مكشوف، لاول مرة انني نطلع شي منبر اعلامي وانا ما عندي حتى علاقة لا بالسوشيال ميديا لا حتى شي حاجه. اللي خلاني انني نخرج السوشيال ميديا اللي انني باغا ندافع على راسي، لان ما بين ليلة وضحاها ما عليا ما بيا، انا ناعسه في دارنا، توقفت عليا الضابطه القضائيه. جاو عندك رجال الامن؟ جاو عندي. السلام كنتي عليكم. في الدار؟ كنت في الدار، ما عليا ما بيا، وكنت مريضه ب la grippe وعندي l'ordonnance باش انا دوز عند الطبيب وهذا. السلام عليكم. وعليكم السلام. دنيا ممكن تمشي معنا؟ مرحبا. يعني مادام انا البوليس انا كيجيو عندك للدار، يعني كي غادي تمشي؟ سولتي قلتي علاش؟ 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 يعني انا ما عمر انا جاو عندي البوليس او استدعوني في شي امور شخصية بحال هكا، ولا من غير انا ال commissariat اللي دخلت ليها نساق ب la carte nationale ديالي. سولت لي الشاف شنو كاين، قال لي دنيا غير نسولك واحد الاسئلة ومن بعد داكشي ترجعي. يعني انا ما عليا ما بيا، انا على اساس انا كنطيح لي la carte nationale ديالي وكنت déjà حاطاها في la poche، كيصحابني انا شي واحد la carte nationale دار بها شي حاجه. يعني انت كانت مشات لك la carte كانت مشات لي nationale؟ la carte nationale. صافي هذيك مشيت معاهم، طلعت للدائره باش انه الاستجواب. السلام عليكم. وعليكم السلام. واش انت دنيا كذا كذا؟ اياه. واش عندك شي علاقة مع واحد السيد شنو فيلا وفلانيه فيلا وفلانيه؟ انا على اساس انني انا كيسولوني على واحد الفيلا وهي راه واحد الفيلا واحدة اخرى. يعني انت كيحسب لك واحد واحد الفيلا واحدة اخرى. يعني انا دليت بالاقوال ديالي، قالوا لي واش كتعرفي هذه الفيلا وها في اتجاه وفي اتجاه؟ انا قلت له انا شوف انا ما كاين حتى شي حاجه، وهذه الفيلا وفي هذا الاتجاه اللي كتقول لي انا ما عمري انت مشيتي وصلت ليه. وانت مريضه؟ مشيت مريضه، ومشيت حتى الملابس ديالي الداخلية ما كنتش لابساهم، يعني كنت مريضه لواحد الحالة لا يرثى لها. المهم مشيت، المهم بقيت اوضاع مخله مع الكلاب بمقابل مادي طبعا 2000 درهم. قالوا لك واش انت كتعرفي ديك الفيلا؟ آه، قالوها لي. انا بطبيعة الحال جاوبت بانني ما كنعرفهاش. انت ما كتعرفيش ما ديك الفيلا. كنعرفهاش. هي في ديك الوقيته انا فاش انا بداو كيسالوني، يعني قلت انا الشاف انا حتى من الهاتف ديالي هو الا قديت انا كنت نقدموا الخبرة هو، يعني انا ديك الساعة مازال ما عرفاش المصير اشنو غادي يكون. واخا الدنيا، خليني نسولك، اللحظة اللي جاو عندك رجال الامن انت كنتي شفتي واشنو واقع؟ شفتي الفيديوهات اللي تلاحوا؟ شفتي الاوديوات؟ شفتي تصاورك؟ ولا باقا ما شفتي والو؟ ما على بالي حتى شي حاجه. باقي ما وصلتك ما حتى شي حاجه؟ وصلتني حتى شي حاجة وما عندي حتى خبر ديال حتى شي حاجه، بانني انا مريضه. كنقول لك انا جاو لقاوني ناعسه فوق الناموسيه ونط. اما بالاخبار بالنسبة les vidéos او لا les audios او لا هادشي كامل ما كان على بالي حتى شي حاجة نهائيا. حتى حد ما صيفط حتى شي شي واحد حاجة. ما صيفط لي حاجه. ديك الوقيته انا كنت مريضه، يعني تقريبا غادا لجوج سيمانات وانا ناعسه، يعني حتى انت لقيتي بنات تماك، البنات اللي لقيتي كتعرفيهم؟ كنعرفوا معرفة يعني سطحيه، ما بيني وبينهم حتى شي علاقه. يعني ماشي صحابات؟ ماشي ولا؟ صحاباتي زعما، يعني كنتلاقاو يوميا او لا النوامر ديال التليفون ديالهم كاينه عندي او لا كنتشوف معاهم يوميا، ما عندي حتى علاقة بهم. يعني ما بيناتكمش حتى يعني حنا حتى تبادل ميساجات مثلا على الواتساب ولا؟ لا، ما كاينش نهائيا، ما كاينش يعني المحادثات. معرفة من البعيد يعني. خميسات. خميسات. صغيرة. مدينة صغيره، يعني اي بنت فيها ولا هذه راه حاجة راها معروفه، يعني اي فلانه راها معروفه، فلانه راها معروفه، ولكن شي تواصل بعضياتنا او لا شي محادثة بعضياتنا ما كايناش. هادشي اللي كاين. خليتي الحد ديالك، كيفاش تحط الفيديو ديالك؟ انا لحد هذا سؤال مشروع، اي حد غادي يطيح في باله. انا لحد الان مازال انا ما عرفتش علاش انا استدعوني وعلاش انا جبدوني اصلا، لانني لانه احد التسجيلات اللي طبعا الكل الجل المغاربة سمعوهم ذكر فيه الاسم ديالك. الاسم، ماشي حتى الاسم، هو كان الفيديو ديالي باش انا نشرح للناس باش نوضح لهم الفيديو اللي تهز ليا من التيك توك ديالي. يعني هذاك فيديو في تيك توك انت حاطاه في تيك توك؟ حاطاه في تيك توك. وهذا الشيء شفناه. حاطاه في تيك توك. اللي هزوه واحد جوج بنات. شكون هاد جوج بنات؟ هاد جوج بنات، بنات خميسات، وحده عايشه في ايطاليا وحده عايشه هنايا في خميسات. شنو علاقتهم بك هاد البنات هاد الدنيا؟ اللي في ايطاليا كنعرفها معرفة زعما شخصيه. صديقه ديالك؟ هي كبيرة عليا ولكن كنتعرفوا بعضياتنا. كاين علاقة بيناتكم. كانت علاقة بيناتنا. déjà كان وقع واحد النقاش اللي هو بسيط. راه في الاوديوهات راه تقدي تسمعي انا نعتتني بواحد واحد الكلام. اما بالنسبة اللي راها هنا في خميسات ما بيني وبينها حتى شي علاقه، يعني علاقة مزيانه. واخا نتوما بيناتكم خلاف قبل، شنو اللي غادي يخلي هاد السيدة تجبدك في هذا التسجيل؟ لان ال audio هو اللي انتشر بواحد الطريقة اللي رهيبة جدا واتهام خطير انه راه هي من ضمن البنات اللي مشدودين. للتوضيح، البنات اللي انت لقيتيهم حتى شي حد ما معتقل؟ لا، حتى شي وحده فينا ما وانت تعتقلات. كذلك؟ حتى انا كذلك. نعم، فقط الهواتف اللي هي الهواتف اللي هما اللي في الحجز اللي انا باش يدوزوا إجراء الخبره. الخبرة، نعم. اجراء الخبره. بالنسبة للسيدة اللي في ايطاليا déjà كان عندنا واحد النقاش اللي هو عادي ديال البنات. عادي صافي، كل وحده مشات في حالتها، الله يعاون الله يعاون. اما بالنسبة اللي في خميسات، راه هي اللي صيفطت لها audio، هي اللي هضرات، هي اللي قالت لها بلي ان راه البنات ها شنو واقع، شنو واقع، واقع مشكل في المحكمة وراهم مسدين عليهم في دار. انا الا كانوا مسدين عليا في دار، اشنو كندير دابا حاليا وانا معاك؟ حاليا كندير معاك دابا interview. يعني مادام انني مشدودة او لو وقعت شي حاجه، يعني ما غاديش تلقاني انا في هاد les audios هادو كاملين. انا اللي بقى فيا هو انني انا ما جابده فيهم حتى وحده، وعمري كان شي مشكل ولكن بيناتنا. شنو اللي غيخلي هاد السيدة انها تتهمك اتهام خطير؟ وعلاش غتهز اصلا تصاوري؟ وعلاش اصلا غادي تصيفط هاد les audios هادو؟ عاد كتنعتني، راه عندها بنت وراها ساكنة في بلاصة وهي فلانيه. يعني عطات الاوصاف الدقيقة انا ديالك. الاوصاف ديالي، وانا فعلا نيت انا ساكنة في ديك البلاصه. وحنا شفنا الفيديو، نعم. انا ساكنة في ديك البلاصه، علاش غادي تجبدني؟ اشنو هو هذا المشكل اللي هو كاع بيناتنا؟ لا، مهما كان البنات كاملين كيدرزوا، باش انك تشوهيني انا؟ ولكن دنيا، انا مقدراك، والانسان اللي تيكون ما دايرش واحد الفعل وتيحس براسو مظلوم راه سميره، انا كون كنت دايرة شي حاجة ما غاديش نخرج بوجه مكشوف. كون كنت انا دايرة وخايفه، مادام انا كيفاش اتصلتي بيا قلت لك مرحبا اختي سميره، مادام انا عارفه انا راسي انا مظلومه. كون ما كنتش مظلومة ما غاديش نقول لك اختي سميرة سمحي لي راه انا دايره، ما تجيش لعندي، غادي نخاف او غادي نقطع لك التليفون او بزاف ديال الحوايج. مادام انا ما دايرة حتى شي حاجة معليش غادي لانه نبان. كتسير من ديك حتى علاقه. ما عندي به حتى شي علاقه. ولو مجرد الاسم ما عمره ما داز عندك. حتى الاسم، انا حاليا دابا تقولي لي شنو هو الاسم ديالو، اقسم لك يميني ما كنعرفو. هاد الفيلا عمرك مشيتي؟ عمري مشيت ليها نهائيا نهائيا، ما عمري شفت هاد الفيلا فين جات، او لا انني مشيت. كما كيقولوا حنا كنخرجوا كنقصروا بهكا باللغة ديال المغاربه، يعني غادي نقول انا فعلا نيت راه انا مشيت، راه مشيت جلست في بلاصة فلانيه او لا هذه او لا هذه. انا عمري نهائيا وصلت لهذا الاتجاه هذا. وعاد زيد بلي انا تيقولوا بلي انا كنديروا فيديوهات اباحية وبلي كارغو مع الكلاب. مع الكلاب حاشاك، على قلة ما يدار. انا اختي سميرة كون بغيت ندير داكشي راه كنت في الامارات، وانت راكي كتعرفي يا اختي شنو كيوقع في الامارات. علاش غادي نجي انا حتى لمدينتي اللي ما فيها والو، واحد المدينة الصغيرة اللي فيها امي وفيها بنتي وفيها عائلتي، ونوض اختي سميرة ندير انا هاد الشوهه هذه كامله؟ ما غاديش نراعي ليهم، قبل ما نراعي ليهم نراعي لبنتي اللي عندها 13 سنه. راه بزاف اختي سميره، راه تظلمت واحد الظلم اللي ما تصوريش. تصوري انني راه ما تناكلش. لا حول ولا قوه. ما تنعس، تصوري غادي نحماق، مرضت نفسانيا.